السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. مرحبا بالجميع من أي دولة، مرحبا بكم. شكرا على الدعم، شكرا على البارتاج، على اللايك. شكرا لكم لكي نستمر في هاد آه، في هاد في هاد القضية، في هاد الطريق، لكي تعم الفائدة وكلشي يستافد. كنتمنىكم تستافدوا من هادشي اللي كنحط في اليوتيوب. هاد الحلقة كيف كتشوفوا غادي نهضر لكم في واحد الموضوع مهم جدا جدا، وغالبا بزاف الناس ما كيردوش له، ما كيعطوش قيمة وما كيردوش له البال. وبزاف الناس لا في اليوتيوب لا في اي بلاصة كنظن ما كينصحوش به الناس، سيرتو الناس اللي مقبلين على الهجرة لكندا. شنو هو هذا المشكل؟ كيف كتشوفوا هذا السيت دومبلوا كنت حطيتو لكم جوبز بانك، هذا اللي فيه لي زومبلوا كتسجلوا فيه. اللي ما شافش الحلقه ارجع الحلقه السابقه كيفاش تسجل في هذا الموقع الحكومي. المهم عندي انا ماشي هو هذا، كاينه واحد 30 حتى 40%. اهم حاجه الغوكريتور، داك المشغل، دوك الناس اللي مكلفين الاغاش ريسورس هيومان، هو الغوكريتور. كيشوف اول حاجه من كيدخل شي بروفيل، كيشوف السي في. هي نعم سيدي، السي في، السيرة الذاتية المهنية، أهم شيء في كندا وفي أمريكا. كنظن عندنا نفس الطريقة. السي في مهم مهم، حيت ماشي هو الطريقة ديال الدول العربية ولا ديال أوروبا. النموذج الكندي مختلف كتير على دول العالم غير أمريكي. كنظن بحال بحال. علاش؟ لأنه هو كيشكل 30% كنسميوها لا بروميير امبرسيون، أول نظرة ديال الغوكريتور. ملي كيكون يشوف شنو كيأثيري لاتونسيون ديالو، الانتباه ديالو، هو السيرة الذاتية ديالك المهنية، السي في ديالك. يعني انفو كيدخل ليه راه عندك حظوظ. ملي كيشوف كيأثيريه داك السي في ديالك، كيلفت الانتباه ديالو، كيدخل له، كيبدا يقلب ويشوف، يعني راه ديجا انتريسي، يعني راه عندك حظوظ. باش تاخد الحظوظ كتشكل 30 حتى 40% انك تقبل في شي عمل ابليكيتي عليه، قدمتي عليه على واحد اخر حاط سي في ماشي نموذج كندي، ما كيلفتش انتباه، بكل صراحه مخربق. داكشي كله الفوق لتحت، السميه، داكشي اين فوا هنا الغوكريتور غادي نقولها لكم مباشره، اني قاري ولا عارف الاي اغ اش الغوسورس هيمان، كنسميو اكراتيه، اكرا كيديروا على جانب بالعربيه. الوغ هادشي اش بغا نقول لكم، السي في. غادي تجيو لهنا غنوريكم كيفاش تصايبوا سي في. حيت لا بليبار ملي كنقول سي في، السيره المهنيه، نعقلتو رجعوا الحلقه السابقه قلت لكم خصكم تكونوا سجلتوا في السيت هذا، في الموقع. حتى هذا الموقع كيصايب لك ان سي في غراتويتمون، كيصايبو لكم بدون. انا غادي نحاول انا مسجل، تسجلت بسميت القناه، الكوريا ديال القناه. غادي ندخل انا ندير اون ميم طون، غتشوفوني كيفاش ندخل السر هذاك المود باس. شوفوني هنا غادي اوتوماتيكمون الموقع الحكومي. رجعوا الحلقه السابقه بالنسبه للناس اللي ما شافوش، رجعوا الحلقه السابقه شوفوا الاجراءات، راه شرحتها مفصله. كيفاش كتسجل في الموقع الحكومي. ها هو كيشارجي باش دابا كيقلب عليا باش يشوفني واش كيعرفني الموقع ولا ما كيعرفنيش. واخا البيانات ديالي راه داخله، ولكن ما دخلتش كلشي. درتو لكم كمثال باش تشوفوا كيفاش غادي ديروا سي في كونسيبتور دو سي في، كيفاش تصايبوا سي في على النموذج الكندي، لانه مهم جدا. اوكي، كنشوفوا.
كيف شفتوا quel artiste le groupe que vous avez inspecté la première fois? Céline. اوكي كيف كتشوفوا هاني سجلت. هنا كتشوفوها هو اسم القناة في لو سيت كيشي امبلوا، يعني انا هنا عندي كلشي نقدر نمشي ابليكي كيف قلت لكم على اي عمل واش حاجه. الناس بالنسبه للناس اللي ما شافوش الحلقه يرجعوا ليها يشوفوا الطريقه باش ما كتش الفيديو. غنمشي مباشره لاش باغي نتكلم لكم. شوفوني هنا مزيان. كونسيبتور concevoir un nouveau CV. Vous n'avez pas sauvegardé. Bon, أنا غادي ندير un nouveau CV، يعني السيرة الذاتية جديدة. غترجعوا ليها. غادي نكتب داكشي بون، غادي نكتبكم نبيل حميد. اوكي نكتبوها ماجيسكول. غادي تشوفوا كيفاش لونغ بون شوازيغ لونغ. هادو اي حاجه كتشوفوا في هاد كي تكون نجمه يعني راه اوبليغاتوار غادي تدخلوا معلومات. هنا غادي يقول لك اش من سيفي بغيتو، تراديسيونيل ولا فينيسيون لي جون. غادي تاخذوا تراديسيونيل. شوفوا على بيرسو كيفاش ها هو السيفي ديال كندا. شوفوا هذا مثال كيفاش كتكون مكتوب السميه، الكنيه، تليفون، ادريس كوريال، لا عندك لينكد، لا عندك فين كتسكن، سومير، اكسبيريونس دو طرافاي. شوفوا كيفاش داكشي محطوط. اخر وحده ماي 2015. هادشي كنقول لكم اوجوردي صافي دير هاد السيد راه من 2015 هو خدام جيستيونير دو ريسورس ايمان بحال هكا فين خدم. هذا هو السي في نموذج اش دار من 2013 2014. ردوا البال من 2013 2014 خصها تكون داكشي كما يجب، حتى شي كنردوا له البال اغاش ريسورس ايمان راه كيردوا البال لهادشي. يشوفكم 2013 2015 اش درتي. لا درتي من 2013 2014 وجيتي هنا درتي 2015، راه بالنسبه ليه راه كاين واحد السنه اش درتي فيها بيضاء غادي اكرازيك غادي ايكارتيك. هادو كنعطيكم اسرار ديال الغسوخ سيمان ديال لي ريكريتور. شوفوا 2013 2013 اوت بدا في سبتمبر، هو سالف اوت بدا في سبتمبر. ردوا البال هادشي بالنسبه لكم يجيكم عادي ولكن راه ماشي عادي. لي زيتود ديالو واش عنده بكالوريا، هي كنقولوا حنا لا ليسونس ديبلوم افيك مونسيون كوملود. لي كومبيتونس ديالو اش عنده هما كتشوفوا شنو هما. يعني هذا كمثال اش كيعمل اش كيعرف يدير. تيتر دو كومبيتونس بروفيسيونيل، واش مومبر انا كنتي انجينيور كنتي محامي كنتي كلشي. هنا المهن عندهم دي زوردر يعني النقابات كيف كنقولوا. لي ميكانيسيان راه عندهم لي زيليكتروميكانيسيان، لي زيليكتريسيان، لي بلومبي، كاع المهن المقننه لي ميتي عندهم النقابات وعندهم لوردر وعندهم لي سانديكا ديالهم. يعني كيكون عندك واحد النمره هنا بينيفولا. هذا دار بينيفولا كتعاون لا بريبار هنا كيديروا بينيفولا. ولكن بالنسبه لكم نتوما الناس اللي دارت بينيفولا يكتبها، انا ما دارهاش. كتبوا داكشي اللي كاين من 2008 دار فيها تقريبا 3 موا ولا 4 موا. شوفوا ردوا البال واحد القضيه لاحظتوا معايا. السي في السيره المهنيه فيها اون باج. هادشي دائما في لي فيديو ديالي كنقولها وكنعاودها، اون باج با بلوس. انا ملي كتدخل الباج ديالو كتشوف اوب كلشي كلار نات بريسي، يعني داكشي مفصل ما كثيرش. الامور واضحه، ليكسبيريونس ديالو ديال الطرافاي واضحه، المهن الدبلومات ديالو اش عمل، لي زيتود ديالو، لي كومبيتونس ديالو من نهار بدا كان ايتيديون. وهذا كيبان انه دار من نهار كان ايتيديون 2008 راه دار بينيفولا. اون باج ما كاينش 3 باج ما كاينش 5 باج. والله يخليكم دائما للدول العربيه ولا المغرب ولا المغرب العربي ولا الجزائر لاحظوا واحد القضيه، ما كايناش التصويره هنا. حيدوا التصاور ديالكم بغيتو تخدموا في كندا، كنقولها وكنعاودها، ما كايناش تصويره في السي في. هذه جان طرومبلي ستين فام، هذه جان ما كاين لا تصويره حمراء خضراء زرقاء صفراء سا مارش با. هنا كيبغوش يعرفوا داكشي، كيبغوا يعرفوا اش عندك هنا في السيره الذاتيه ديالك. هذا هو الكونسيبت تاعها. هذا سي ان موديل ابيرسو دو موديل. نتوما غادي تكملوه راسكم ها هو وتكملوا ديروا سوفغارد.
يعني غادي تسوفغارديه. شوف واش مكتوب نبيل حميد، داكشي اللي درت، السمية اللي حطيت نبيل حميد ها هو. ملي غادي يجي ان سي في غنسولو qu'il faut faire éviter lorsque télécharger un CV aperçu un modèle بغيتو ان موديل ها هو، بغيتو نتيليشارجيو ان سي في ها حنا نتيليشارجيوه. modifier coordonnées sommaire expérience de travail ها هو. غتمشيو معاه دقة دقة معاه. لي كوردوني غادي تكليكيو على كوردوني وغادي تحطو المسائل ديالكم. برينون غادي حطيت انا بسميت القناة، لادريسا ديالكم، الفيل فين ساكن، حاطية كندا، نتوما الدولة، التليفون ديالكم، لادريس كوريال، ودير سوفغاردي مني تدخل هادشي وتكمل. تكمل حتى الاخر يتكمل لك. ها هو يرجعني نبيل حميد السمية اللي حطيت. غتكملو غديرو لي كوردوني، واحد السومير ديالكم، جوج اكسبيريونس دو طرافاي، ثلاثة ديرو اجوتي فورماسيون، اش درتي الفورماسيون ديالك اجوتي كومبيتونس ديالكم موديفي، بغات ديرو شي حاجة تزيدوها، تيتر دو كومبيتونس بروفيسيونيل داكشي ديالكم، بينيفولا الا درتو البينيفولا يعني التطوع كيف كنقولو بالعربية، ما درتوهاش غتخليوها. بري ديستانكسيون بون الا كانت عندك شي بري شي حاجة، سينو خليوها خاوية. سيكسيون سيبليمونتير ولا عندكم شي حاجة تزيدوها نو. كتجيو في الاخر كديرو سوفغاردي. ها هو كيولي عندكم سي في على النموذج الكندي. ساهل ما ساهل ماشي صعيب. ها هو غتجيو هنا كيف شوفوا الاجراءات كيفاش درت ليها، وسيروا دقه دقه، ترجموه بالعربيه الا بغيتو، رجعوا هنا لجوجل وترجموه بالعربيه ولا هو حاجه خص يكون السيره الذاتيه المهنيه ديالكم بالفرنسيه ولا الانجليزيه. الله يخليكم. ها هو ساهل ديروه، راه 30 40% كيضاعف الحظوظ ديالك، زائد الكفاءات المهنيه ديالك والتجربه ديالك. نعم، ولكن راه السي في هو اول امبرسيون كياخد الريكروتور، يعني داك السيد المشغل اللي مكلفين الغوسورس هيومان كيشوفها هو السي في ديالك. وراه شفتو الموديل، ها الموديل، ها هو الموديل الكندي هو هذا، ما كاين لا تصويره لا والو، داكشي كلارينات، وكاينه اون باج صفحه وحده. ها هو يعني بغيتكم ديروا حال هكا. خصكم شي سؤال خلوا لي في التعليق، ومرحبا بكم. لا عجبكم السي في، لا عجبكم الموضوع، دعموا لايك بارطاج. انا غادي معكم درجه درجه حتى ان شاء الله كل يقصد المراد ديالو ويسهل عليه الله. شكرا لكم، الله يعاونكم.